Who's Hussein? شعيرة مقدسة يعجبك ما يعجبك. بدعة ما إلها أي أصل وحكي زايد لا تحكي. Please my friends, who's Hussein? كل سنة توقيعنا بالدم واللي ما عاجبه يضرب راسه ب100 حائط. روح اضرب راسك ب100 حائط بس لا تضرب راسك قدام الناس. No one listen to me. I want to know who's Hussein. خلينا احنا نرضى الحسين وانت خليك ارضى الناس. احنا أهل الوعي انتو أهل التخلف. يعني لين صار عندنا هاي الثقافة قمتوا تنتقدوها يوميا. بس عندك ضرب الراس يا اخي اسكت يا هاي عاداتكم وتقاليدكم. ارجع القبل، التقاليد قبل والعادات مال قبل، مو هاي التقاليد اللي هسه جديدة. ثقافة بدع هذه انتو اساس البدع. هسه انا الحمد لله طلعت عراقي وشبعان من هذا النقاش بعاشور قد ما شبعان تمن وقيم. بس تخيلوا هاي العركة السنوية لو فعلا نصير قدام واحد جاي يتعرف علينا ويدخل مواقعنا بالتواصل الاجتماعي حتى يفتهم شيء عن الحسين ويلقى الهوسة قابة، شو راح يكون انطباعه؟ اليوم استقرت القناعات، اللي مؤيد واللي معارض، وكل هاي النقاشات الحادة مجرد تضييع للوقت. مع ذلك ما حد يقول عوف النقاش، من حقك تناقش أي موضوع، تطبير وغيره، بس خلي قدامك 3 علامات. ناقش بمعلومة تعرفها ومتأكد منها، وإذا تشوف إلمامك من الموضوع مو تمام مجبور تنطر رأيك. ناقش بأخلاق، إذا قررت تدخل نقاش حول القضية الحسينية فأنت تريد أو ما تريد جاي تأثر من موقعك، وإذا كان تأثيرك يعمق الخلاف بالزايد وهجت الناس وشردت من شيء اسمه عاشوراء فأنت السبب. أحسن الظن بأخوك، مو كل واحد يقول نطبر يعني ما مهتم بسمعتنا ويريد يفرج الناس علينا، مو كل واحد ضد التطبير يعني ضد العزاء الحسيني، ونحسبه مباشرة على أعداء الشاعر. فهموا نوايا بعضكم وراح تنتهي حدة النقاشات. هاي 3 علامات للنقاش الإيجابي اللي نتمنى نشوفها بتعليقات هذا الفيديو. صدق نتمنى الآدمن يدخل التعليقات ويقول ما شاء الله عن النقاش المحترم. أيضا حاولنا نقدم نموذج للنقاش العلمي حول التطبير من خلال عمل درامي عنوانه طبر أو لا تطبر، راح ينشر بعد كم يوم. هم شوفوا وانطونا رأيكم بالتعليقات. انتوا اثنينكم رصيد للخط الحسيني، لما توقفون بحضرة الحسين وتزورون تقولون إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم، ولازم نطبقها بشكل عملي، مو تصير نقاشاتنا حرب لمن سالمكم. للأسف وصلنا لمرحلة صار كل طرف يتفنن بتخوين المقابل والتنقيص منه، وهواي ناس عقلاء سكتوا بعد ما يحجون وينطون رأيهم لأن ما حد يسمع. يوم اللي تكاتفنا على إنجاز عمل حسيني مثل الزيارة الأربعينية نجح بشكل أذهل العالم، ويوم اللي اختلفنا على موضوع التطبير وصارت العشرة الأولى من محرم كلها نقاشات حادة ومزعجة، نرصد كل سنة مئات الحسابات على مواقع التواصل تشعل النقاش وتأجج الخلاف بأبشع الصور، وصرنا ما نعرف من يدي يتكلم عن حرص ومن يدي يتكلم حتى يثير فتنة، وصرنا نخاف الجيوش الإلكترونية للفاسدين تركب الموجة وينفخون بجمرة الخلاف حتى يشغلوك وتنساهم تنسى فسادهم. إذا الحسين ضحى حتى تكون أمة واحدة ضد الباطل ما يليق بعزاء أن يكون سبب لتفرقتنا، يعني يبقى جرح مفتوح أي فيروس يعجبه يدخل من خلاله. راح تسألني شنو الحل؟ والجواب وطلعوا من عنق الزجاجة الفيسبوكية وفكروا بأمور أهم. شهدائنا اللي ضحوا للمقدسات ودمهم بعد ما نشف، فكروا شلون نحفظ أولادهم ونربيهم على نفس العقيدة. الناس اللي لزمتها عقدة نفسية من الدين بسبب الوضع السياسي اللي تعرفوه، فكروا شلون نكسر هاي العقدة ونرجع الناس الواقعها باسم الحسين. احنا كمجتمع ما نرحم بعض وصايرين أعصاب ما حد يتحمل الثاني، بس من تجي الأربعينية تنزل علينا أخلاق الملائكة. تعالوا نشوف لنا طريقة شلون هاي الرحمة بيناتنا تستمر طول السنة. هاي دولة المغرب العربي شمرت عصا عنكم، لحد الآن عيدهم الأكبر مو عيد الفطر ولا الأضحى، إنما عيد بابا عاشوراء، واحتفالاتهم السعيدة وأفراحهم وأعراسهم كلها بيوم عاشوراء. تعالوا نسوي فزعة عراقية بمواقع التواصل ونخاطب إخواننا المغاربة من الشعب العراقي إلى الشعب المغربي الشقيق. يا إخواننا ترى أنتم مشتبهين، الاحتفال بعاشوراء عادة بني أمية، والإمام الباقر يقول إن هذا يوم تبركت به بنو أمية، والحزن على الحسين ريحانة رسول الله بهذا اليوم من سنن الإسلام الموجودة بصحيح البخاري وغيره من كتب المسلمين. عندنا ناس تقول الإسلام ما ينطي دور للمرأة، تعالوا نعرفهم منو هي السيدة زينب وشنو دورها ومكانتها عندنا، ويا مكثر الملفات اللي نقدر نعالجها ببركة أيام الحسين. أنا أعبر عنها فيديو، أنت بلطمية، والثالث برسم، والرابع بالمسرح، والخامس بمنهج تعليمي، ومحور كل عملنا هو الخدمة الحسينية. رمز البطولة عند الأمة اليابانية هو محارب الساموراي، وصار لهم سنين يروجون ثقافته،
أفلام وصور ومهرجانات. رمز الأمة اليونانية هو الملك اليونيداس ملك أسبارتا، وما خلوا أسلوب يعتب عليهم حتى يذكرون العالم به. عندك مثلا فيلم 300 اللي أنتج عام 2006، ميزانية 65 مليون دولار وجاب أرباح 500 مليون دولار، بس خلى الملايين تعرف قصة هذا المحارب اللي كثير من تفاصيله فانتازيا ومو واقعية. زين احنا عندنا قصة واقعية تماما عن بطل محارب رغم عطشه قدر يخترق 4000 مقاتل ويوصل للماء، وبدل أن يشرب بأيديه قدمهن مقابل قربة ماء يرجع بها للأيتام. بطل الوفاء، بطل الإنسانية، اللي صنع ملحمة تخلي هوليوود تركع على رجليها أمام عظمته. بس ايش قد بالعالم يعرفون العباس؟ أنا وأنت ايش قد نقدر نطلع صور وفعاليات من هاي الملحمة؟ ختاما يا أعزائي، احنا بهذا الفيديو لا مع ولا ضد، احنا الصوت الثالث اللي يطلب منكم باسم الحسين عليه السلام أن تحافظون على شيء أهم من جميع الاعتبارات، وهو الصف الواحد والشغل الموحد، ونترك الأمور الخلافية كل من وطريقته وتقليده، بس لا تخلون الناس تسأل من هو الحسين والجواب ضايع.